السلام عليكم. النهاردة هنعمل deployment لمشروع دوت نت كور على نيجينكس سيرفر على VM عليها operating system Ubuntu. هنكريت دلوقتي VM عادية خالص Ubuntu server version 18. select ال resource group بتاعنا، اختار سايز بسيط. هنا لو معانا private key ممكن نختاره، لو مش موجود نختار عادي username وباسورد. خلينا نرجع بعد ما الديبلويمنت يتم. تمام، deployment تم. خلينا نأكسس لينكس في ام. هنفتح أي كوماند برومت. هنفتح cmd نستخدم ssh كوماند اليوزر نيم اللي احنا عملناه add public ip. let's clear the screen. دلوقتي هنعمل update للباكجز بتاعة لينكس اوبنتو. بعد كده نعمل انستول للنيجينكس سيرفر. تعالوا دلوقتي نجرب نأكسس البابليك اي بي دوت، نشوف اللينكس سيرفر اشتغل ولا لأ. بس الأول لازم نضيف رول في النتورك. نضيف رول، نفتح بورت 80. ناخد البابليك اي بي، خلاص الرول اتطبق. تمام كده النيجينكس سيرفر اشتغل معانا خلاص. دلوقتي هنعمل انستول للنت كور باكجز. انا مجهزها هنا في نوت باد، هتلاقوها في الديسكريبشن بتاع الفيديو. نعمل ابديت للباكجز تاني، نعمل انستول دوت نت SDK 3.1.
دلوقتي هننقل المشروع بتاعنا اللي معمول له بيلد على الأوبونتو سيرفر بتاعنا. هنستخدم أداة اسمها WinSCB. بورت 22. الأداة دي بتساعدنا إن احنا ننقل أي حاجة من اللوكال ديسك للسيرفر لينكس سيرفر بتاعنا. بناخد بس البيلد اللي معمول له ببلش، مش كل السوليوشن. تمام كده اتنقل. ناخد بالنا من الدايركتري عشان ده اللي هنستعمله دلوقتي. clear the screen. ادي المشروع بتاعنا، ندخل جواه. ادي الملف DLL بتاعنا، نكتب dotnet-example. كده المشروع خلاص اشتغل، ودي البورت بتاعه على اللوكال هوست. المفروض بقى نغير في الديفولت اوبشن بتاعت Nginx سيرفر. بس خلينا فاكرين ان احنا لو قفلنا السيشن دي مع اللينكس سيرفر المشروع هيقف، مش هيفضل شغال. ودلوقتي هنقول ازاي يفضل المشروع شغال على طول حتى لو قفلنا السيشن كلها. هنروح دلوقتي للملف الديفولت بتاع Nginx سيرفر، هيكون في etc Nginx site available default. الأول لازم نغير البرميشن بتاعه عشان نقدر نعدل ونسيب. نفتح سيشن جديد. كده احنا غيرنا البرميشن للفايل اللي هو اسمه default. هيبقى نفتحه ونغير فيه.
هناخد الداتا دي كوبي نحطها في نفس اللوكيشن، سيف، نقفل الفايل، اسكيب، نفتح تاني نتأكد ان الداتا جواه. تمام، خلاص بس هنعمل ريلود للنجنكس سيرفر. نعمل ريفرش للصفحة. خلاص كده المشروع بتاعنا اشتغل. باقي دلوقتي ان احنا نخلي المشروع شغال على طول، لان احنا لو قفلنا السيشن بتاعة السيشن اللي فيها المشروع دوت نت شغال المشروع هيقف. زي ما انت شايف المشروع شغال على VM 1 virtual CPU 1 جيجا رام، وده طبعا انت مش هتقدر تعمله لو شغال على IIS بتاع مايكروسوفت. طبعا لو عايز تغير السايز بتاع ال VM تقدر انها تغيره في اي وقت. هنا هنخلي المشروع شغال على طول باستمرار زي ما قلنا. الأول هنعمل كسترول سيرفر، هنكريت الفايل. هنا ممكن نستخدم النانو كوماند أو الفيم كوماند. النانو هيبقى أسهل. ونحط الداتا. طبعا ناخد بالنا من الدايركتوري بتاع المشروع بتاعنا فين والبيلد بتاعنا فين. هنا زي ما قلت لكم لازم تتأكد ان الدايركتوري بتاعك موجود ومكتوب صح، وده DLL بتاعك. Ctrl X yes to save. بعد كده enable kestrel-Webnix.service. بعد كده enable kestrel-Webnix، وبعدين هنعملها start. كده خلاص السايت بتاعنا شغال على طول الوقت. شكرا لكم، وأتمنى يكون الديمو مفيد.